مشاهدين، معكم عزاقة كيف فيديو حلقة جديدة من ماين كرافت. اليوم راح نبني mob trap، او هو يعني والله ما شو اسمه، بس هو يوقع الوحوش، يعني لا مو spawner، شبه ال spawner. طبعا انا بنيت بيه شوي هنا. طب هسه راح يشوفون شنو قصدي. حطيت هنا مي لانه عالي، هو الهدف منه انه عالي. بسم الله، حاطه انا على peaceful لان حتى شلون اهلس بسرعة. ايه يلا يلا، let's go. اخ، كنت حط shift وعفت ال shift. يلا بعد. فطبعا يعني ما سويت هيك شي بعد. طبعا هياتها بوابة ال Nether هذيك، بس ما راح ندخلها اليوم. لا، اليوم راح عندنا هدف. خلصت خشب؟ لا يا أصدقائي، طبعا ما خلص. الله، يعني جابني وقعت. خليني اصعد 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 اصعد. ليش ما احسن ما اصعد، ما اظل اصعد. حتى هنا ال bucket. اصعد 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 اصعد. الله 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 الله، ليش ايش ما اقدر اصعد؟ يا الله يا الله، خليني اطلع. تريت، يا الله، لازم اصعد لي فوق هسه. okay، شوية ثواني، شلون هيك سويت هاني؟ بعد ما راح اوقع. وهذا الهدف يعني من طبعا اني هناك عفت شوية مساحة، اذا تشوفون هذيك مساحة المزرعة اوتوماتيكي. طبعا راح تقولون زين، ليش بس سويت مزرعة اوتوماتيكية بعدين mob trap؟ اول شي راد لها dispenser ات مزرعة اوتوماتيكية، وهمينا يعني انا وهو ال dispenser خلينا نقول يراد له bow، وانا اصلا مالي bow الي وحدي، يعني ما عندي bow. ال bow ينصنع من الخيط مال العنكبوت، وانا ما عندي spawner عناكب، فهذا مرات يوقع لي عناكب اكثر. okay، طبعا هو لازم يصير عالي حتى من يوقعون الوحوش رأسا يموتون بسيف خشبي. فأتوقع هسه علوة زين. خبلاني مجنون، واحد يجي يطفر طفر. okay، قلقت على نفسي. يلا يا طرزان، انت الها الله علي، بس شلون راح اصعد؟ ايه، تعال تعال، بس لا اوقع. احنا حطيت بلوكة؟ لا، ما حطيت. خلينا نكسر هاي. طبعا mob trap ردت اسوي خلف الكواليس، بس شنو متعة يعني اني اسوي خلف الكواليس؟ راح خل اصعد نفسي. okay، يلا اصعد اصعد صعدوا. يا الله، همين خلصت خشب. يا الله اصعد، الله عليك. الله عليك، بس اوقع وقعة. اتوقع ليش انا كلش كافي. شباب، ردت اوقع، ردت اوقع، انا مكان الوحش. الله، يعني ال mob trap جدا متعب، وانا هسه توني بادئ الحلقة. يلا بسم الله، بركة الله، بسم الله. نقصت قلبي، يعني بعد راح ينزل هو يعني سيف، هو بس طقة واحدة اريد. طبعا بس لا يرسبني creeper creeper. هو شوفوني شلون احكي creeper. ايه. نبني بعد واحد او سرعة، وين بعد او سرعة واحد، لاني ما اريد يعني اول ما يوقع يموت. فيلا بعد. طبعا هسه انا لازم احضر، يعني اذا وقعت انتهي مستقبلي. ولا انا حط bucket مي، بس لا ما يفيد. لو راح اسوي هاي ذا 3 طوابق. طبعا يعرفون mob trap او هذا الشي يعرفون. طبعا انا بنيت واحدة، 2، 3، 4، 5، و6، و7، و8، 8. 8، كل زين. 8، 8، يعني مثلا حفظته 8 وعرضه 4. تعال هيا، تعال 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 تعال. الله فهميني بس لا ادمر هاي. تعال، okay، تعال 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 معود يا معودين جماعة الخير. تعال تعال، خليني اكسرك. طبعا حتقولون انا حخلص خشب، لكن لا، وانا حخلص خشب وبعد عندي stack خشب oak بعد ما متصفي، يعني عندي بعد 4 ستاكات مضمومة، بس دي شغلة هالمزرعة يعني ما اتوقع راح نستهلك لها. الله، 8، اظل احكي انا مثل 8، 1، 2، okay، 3. طبعا هاي الطيحة ما يصير شي. 1، 2، 3، 1، 2، 3، 4، بعد 4، 1، 2، 3، 4. طبعا خل أحضر bucket ماء. خلصت bucket الماء يا ربي. لك يعني إذا أنا شلت ال shift يعني ينتهي مستقبلي بعد. طبعا أنا أقدر أرجع أخذه، أرجع أقدر أخذه، لكن يعني المستوى شوي من ال level. طبعا المرة ما أدري شلون كنت أحفر، كنت طالع من cave أني، كان أوقع وقعة ما صايرة، متت. آكل عشان عندي bucket ماي من الصندوق نزلت فيه، ما أدري يمكن ذبيت بوكتين ماي، إيه بوكتين ماي ذبيت، يلا نزلت. يعني ديروا بالكم. طبعا هو شنو سالفة ال mob trap؟ سالفته انه يوقع لك وحوش. يلا هيجي اتوقع هيج. هنا لا، يلا بس اني راح اتخلص. لا ما خلص ان شاء الله. إيه. على هالحكي ما خلص انا. 1، طبعا انا راح شلون حيوقعون، يعني مو انا ادفهم، لا اذا صعدت هو المكان راح يصير ظلمة، فلا ما راح ادفهم اني، لا ما راح ادفهم اني، بالاحرى راح احط لهم مي، وهذا المي هو اللي يوقعهم. احطهم بالوسط، اتوقع هم ما يرسبونون بالمي يعني الا اكو spawner. بسم الله. طبعا ايش قد انا بنيت؟ 1، 2، 3، 4، 5، 6 اتوقع. لا تركض. 6 اتوقع حلقة كافي. 8، تعال تعال. يلا. طبعا المي كله لا، لازم ابني 9 لان المي يوصل. طبعا يلا خلينا نبني 1 بس حتى يعني المي نسيت ثاني من هذا، يعني اذا واحد كان ما يفتهم يعني ليش دا ابني 8 8 حتى يوقع، حتى يعني يوصلهم المي للحفرة هاي، بس هو لا ما يصير هيك. لازم بسم الله، لازم 9، لازم 9، لازم 9، لازم 9. طبعا بوابة ال Nether بعد عندي اني الها 3 obsidian، لكن كانت ناقصت لي اوبسيديناية واحدة. انا مرة طبيت اكو كهف، والله شنو هو هذا الكهف؟ كهف يعني بلافا هواي، فانا كنت جايب وياي يعني ماي، فردرت عليه كله، يعني صار عندي تعاي وين وين وين، صار عندي هواي. 1، 2، 3، 4، 4 هيك شي، هيك وهاي هيك، هيك. يلا 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8، 9، 9. okay 9. تعال تعال تعال، يلا يلا ما نوش الخشب لي هسه. يلا ابني همينة خلصت، ما اتوقع راح يكفيني الخشب، مع انه اني هذا المستنقع اليمي كله طيحت حظه، يعني ما بقى في شي. طبعا نسأل شنو ذاك الاسود؟ هذاك يعني مكان شلون للصيد، ولا هو ما ينصيد اتوقع بالمستنقع، بس يعني ما عندي غير بحر. والله يقولوا لي يعني هو يصيد بالمستنقع. لا، ايه، okay، جيت اطيح طيحة ما صار. بس هنا الخطر، واحد، اثنين، ثلاث طوابق هيجي لهناك. اتوقع هنا كافي. تعال هنا، لا، جيت اخربط الموضوع. تعال تعال وياي، يلا. ما اريد، ما اريد، ما اريد. هذي صعد، ما عاد ولا شيء يعني. انزل، الله علي. هنا لازم ندمر هاي. والله ما ادري، بس لازم ندمر هاي، يعني هو اشتغل عليها يجوز. هاي شي هيك وهيك وهيك هي نطفر. والله اذا وقعت هنا يعني ها هي انتهي مالت المستوى. يلا اصعد، خل اصعد في، تعال خل اصعد ذاك وياي. بدا يصعد، ليش بدا يصعد؟ يعني بلوك ما اريد انا هيك بين ما نوش. اطفر اطفر الانزوي. فشباب خل بس اكمل هذا وهاي الفيديو انتهي. فمنا انا واحد، دقيقة، ولازم هنا يلسبن مو هاي مساحة. طبعا هو راح يرسبن منك بس، فخل اكمل هذا وراح انهي الفيديو. فمع السلامة. طبعا ما راح اكمل، بس يعني حكمنا بالفيديو الجاي. مع السلامة.